غاب الإحساس العميق بداخلي تجاه أشياء كثيرة. أصبحت أكثر هدوءا وأطول صمتا وأعمق نوما، وربما أبخل حرفا. غبت عن نفسي حتى عدت غير الذي كنت. لا يرضيني ما صرت إليه، ولا معجزة تكفي لأعود هناك. سنوات مرت من عمري ولم أزهر، سنوات مضت وأنا لست أنا، ما عدت أعرفني. سنوات تمر على روحي القاحلة ولا أمطر. ضياع روحي ليس بالضرورة أن يكون علامة للحزن العميق، بل حزنا على أحلام أصبحت في المرتبة الثانية بعد أن كانت تحتل الأولوية في قاموس المفعم بالحياة. أعلم أنها فترة تحول مرة، أعلم أن الأشياء التي آمنت بمصداقيتها طويلا تخون، وأن الأشياء التي لا ينبغي أن تتركني تركتني. أرغب في الابتعاد عن الكل بمسافات طويلة، وحرض نفسي على البعد كثيرا. لطالما تمنيت أن أعود طفلة في هذه الليلة فقط، لأطرق الباب على أمي وأخبرها بأني خائفة جدا وأريد الاختباء في حضنها. خائفة أنا من الحياة. هذا العالم بات مخيفا. بتنا نعيش في أوطان تخبئ عنا سلامنا في جيوب الشوارع وخلف جدران الأحلام. ماذا لو أنني لم أكبر؟ كنت صغيرة أواجه الحياة وأنا مختبئة خلف جدار آمن، لكن الآن جاء دوري وأصبحت ذاتي الجدار. لم أكن أريد لهذا أن يحدث، لكنه حدث. لم أكن أريد أن تصفعني هذه الحياة وأنا أقابلها بسذاجة الأطفال. الآن استطعت أن أراها كما يجب. الحياة ليست كما نرسمها في مخيلتنا، ليست لطيفة دائما. الحياة لا تهدينا حلوى ولحظات جميلة، ولا تهب لنا أناس طيبين دون أن تسرقهم منا في أي وقت. لا بد أن نفقد ونتألم، لا بد أن نتعثر ونسقط. خلف هذا الألم قوة، وخلف هذا السقوط بدايات جديدة. أظن أنني كبرت، والكبار لا يبكون ولا يطرقون أبواب أمهاتهم في منتصف الليل. الكبار لا يخافون من الحياة، ويجب أن يكونوا متماسكين ويظهروا قوتهم أمام الجميع. أنا كبيرة، لكنني لا أريد أن أكون كذلك الآن. أنا كبيرة وأخاف من الحياة ومن الشبح الذي يختبئ تحت السرير. أنا كبيرة أبكي دون أن يراني أحد. كبيرة وأريد أن يقص علي أحد ما حكاية قبل أن أنام. أنا كبيرة يا أمي، ولهذا لم أطرق بابك في منتصف الليل، وطرقت باب الله. يا الله، يا الله، هذه الروح تشكو جدب الإحساس كما تشكو الأرض جدب المطر. برحمتك إحساسا غزيرا نافعا غير ضار. بقلم جوري الهاشمي. إلهي رجعت بذل افتقاري، بخوفي بضعفي، بدمع انكساري. رجعت أبوء إليك بسري، وأنت العليم بكل السرار. أحث خطايا فرارا وخوفا ومنك، ولكن إليك فراري. أنا من عثرت مرارا بدربي، ومن لي سواك يقيل عثاري. ومن لي سواك ليغفر ذنبي،
أقبل يا رب مني اعتذار.